السلام عليكم بنات، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله، في صحه جيده. كنرحب باي وحده كتشوف لا فيديو ديالي. ما تنساوش ديروا لي لايك والاشتراك على القناه بالضغط على زر صابوني الاحمر اللي تحت الفيديو، مع تفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه اللي هي فعاله جدا وطبيعيه 100% من المطبخ ديالنا، من التوابل ديالنا لعلاج السعال. يعني فهادين خصوصا في هذا البرد ضروري يعني يجيك الرواح والكحبه. خصوصا هاد الوصفه دي كتصلح اللي شاده فيهم الكحبه مزيان، سواء اللي عندهم داك السعال الجاف او حتى داك السعال اللي كتحسي بالصدر ديالك عامر. يعني زوينه بزاف. كنحتاج غير 3 المكونات، كناخذها غير 3 ايام. كاس في الصباح يعني بعد الفطور حتى كنفطر، حتى كنتناول وجبه الافطار ديالي. وكاس حبه يكون اخر حاجه تشربيها من بعد تدخلي لفراشك، يعني اخر حاجه تشربيها بالليل قبل النوم. من 3 المكونات كيف ما كتشوفوا عندي هنا سكينجبير، عندي هنا الخرقوم، وعندي هنا القرفه. طبعا حبذا طبعا كيف كنقول دائما تكوني طحنهم على يديك، باستثناء هذا الخرقوم. يعني تاخذوه عواد، ولكن هو راه صعيب شويه صراحه، شويه في الطحين ديالو في الدار غادي يمحن لكم، سيرتو الا كانت المونيكس ماشي زعما شي كاليتي زوينه يقدر تخسر لكم. الوغ من الاحسن تاخذيه عواد من عند العطار وتقولوا له طحنوا عنده، باش تعرفي انه هادشي كتاخدي انه طبيعي، ما كيكونش مخلط ولا شي حاجه. عندك شي وحده تمشي دير الخرقوم اللي تيكون في الباكيات، لانه داك غير ملون، راه ماشي شي حاجه ما غادي ينفع حتى شي حاجه. كذلك حتى في الوصفات ديال الوجه، ملي كنذكر الخرقوم راه ديما كنركز عليها، يكون الخرقوم عواد، تقولي للعطار انه يطحنهم ليك باش تاكدي انه طبيعي وخالي من اي مواد اضافيه. حتى ولا عندهم طحون غير قولي ليه انه يطحنهم لك عواد نيس، بحال في الاساس حاجه فريش وجديده ومطحونه سور بلاص، ماشي بحال حاجه مطحونه عنده بشحال هذه وما كتعرفيش شحال هو عنده تما كاينه. وكيف قلت ممكن تكون مخلطه ولا شي حاجه. شنو هي الطريقه؟ كيف قلت عندي سكينجبير والخرقوم والقرفه. كناخذ كاس يكون كبير شي شويه، تقريبا بحال هذا الشكل ديال الكيسان، ماشي بحال الكيسان العنبه، يكون زايد عليه شي شويه، اما بحال هذا الشكل بحال هذا اللي كندير فيه عصير، او بحال هذا الكيسان ديال نيسكافيه اللي يكون زايد شي شويه على الكاس ديال العنبه. كناخذوه كنكبو في الماء طايب، كندير الماء غليان يكون طايب. كناخذ غير راس معلقه، يعني ملعقه صغيره بهذا الحجم هذا، كنقصد راس معلقه تقريبا غير هذه الكميه، يعني ما كملهاش حتى نص معلقه. راس معلقه من سكينجبير، راس معلقه من الخرقوم، وراس معلقه من القرفه. في كاس ديال الماء كيف نوريتكم دابا، يكون شي شويه زايد على الكاس ديال العنبه. نشربوه 2 مرات في 3 ايام، ومرتين في اليوم، يعني مره قبل الفطور ومره كيف قلت قبل ما ننعسو. زوين. على العموم جربي وحكمي، انا متيقنه انه كيحيد السعله بسرعه خياليه. انا بعدا من الناس اللي كتجيهم الكحبه ولا شي حاجه، يعني ما كنخلي ما نشرب الدوايات. اضيف الى ذلك انهم كيكونوا غاليين وداكشي، واي بورطون ما تيديروا ليا والو، كتبقى شاده فيا الكحبه تتبقى حتى شهر ونص شهرين، يعني كطول معايا. هذه واحد السيده صراحه شاركت معايا هذه الوصفه، الله يجزيها بالخير، وقلت جربتها وعطاتني مفعول، وقلت نشاركها معكم لما لا. فقط هذه الوصفه ديال اليوم، نتمنى تجربوها. على العموم جربي وحكمي، انا متيقنه غادي ترضيكم النتيجه. كيف قلت نتمنى ديروا لايك واشتراك على القناه. الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله، باي باي.